يا اخي دي شغله شنو اللي بقينا فيها دي؟ حسن جلخ بذاته يا اخي من الساعة 7 صباحا لا في ما القى لي يا اخي عربية عجله موتر ساي عشان اجلخ ما القى موتر عجله عشان اجلخها ما القى. يا اخي دي شغله شنو انا قال لها يا جماعة؟ 500 جنيه حق السنده ساي ما بنلقاها الليلة دي. يا ولد تعال تعال. يا سلام يا واخيرا تفضل يا خش يا عمنا الجلابية. عايزين نغسل العربية دي يا ابني. ابشر الله عربيتك دي الله انا بظبطها عليك شفتها. أيوة. شفتها تقول دي ما عربيتي ذاته. كلام جميل. لا انا سمعت قالوا واحد اسمه حسن ولا مين كده. حسن كده طبعا انا ذاتي يا حسن جرح بالله ده انت. زول شفتها عربات الضباط. ايوه يا زول هوي. الوزراء ذاتهم بيجيبوا لي عربات واجلخها انا. يا سلام يا اخي، بس ده انا زول الكاسك، انا عايز العربية دي مراية. مراية شنو؟ والله دي شفتها مليانة لولو عدير كده. يا زول كلام جميل. هنا الحتة دي كويسة ولا اوقفها لك في حتة معينة؟ كده بس يلا خليها كده، انا بعد ده بس الباقي بتمه لك انا بس ما عليك. كلام جميل. اديلها اجزاء بالله. ها لا لا ابشر يا اخي عليك الله مويه بتاع شنو امك ده ذاته ما عنده اي موضوع يا اخي. جالي هسه العربية دي ما نظيفة داير لها شنو؟ حبشه بس بي جاي. انت عارف انا اقول لك حاجة، امشي التشيكسي بس يا زول، شغل ده انا امشي بالتشيكسي بس، ما في اي حاجة غير التشيكسي. وجج وي يا زول قروش. وي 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 الليلة ده ليلة العزة الصاح، الشغل ده المنتزه بس. نمشي للتشيكسي ده وطوالي نبرق المنتزه. نمشي ذاته لصاحبي حريقة ده اصلا يكون قاعد عاطل ما عنده موضوع، نمشي له اصلا هو من دور شجرة لدور حيطة. الليلة بعزك يا حريقة، الليلة ده يا زول اوي، الليلة ده العزة الصح، شغل ده مع تكفيل عديل كدي قروش وحديده يا زلمة. الليلة ده منو زي انا حسن جلخ الجلابي، انا بعد ده غيرت اسمي ذاته جلبه جلب بس يا زول. زيتون. اي يا تفاحة. الاخبار شنو؟ الاخبار عديل ما ظابطة يا زول. والله ما ظابطة يا اختي. الحنك شنو حسي؟ الحنك شنو والله، بس اللي ربنا ينزل لنا من فوق السما. يا بنت هو يا العيد ده فاضل له كم يوم بس نجيب اصلا هم بيجوا خشم خشمين كده، انا بقى متاكدة بيجوا عادي. يوم كمان انت خشمك لو خدتها الكورية تحت كده تف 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 العسل بينقط. والله. انا ما بعرفك يا زول قدام خلاص بس منتهي. حقت هدوم عيد، حقت اهم حاجة الكريم يا اختي، اهم حاجة الكريم. الكريم ده اهم شيء. اي بس انا غايته كان ليك، انا غايته كان طلعت بحق الكريم ترى انا ما دايرة اي شيء. والله احنا ذاتنا عندنا العرس، انا اهم شيء دايرة لي كم فستان كده. لا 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 انت ذاتك قلة دلاقين، انا بس عايزه الكريم. اي اللبس ده كيف الزول كان ما لبس كيف يجيب يا بنت زباين؟ اللبس هين، انا كان شدادي مين بطول بيه تجيب، لكن عاد يوم الكريم كمان تمشي تقول يا فلانه اديني. يا حريقة حسن جلخ يا زول يا زول الرقعة دي شنو الليلة؟ يا زول الليلة اخوك ما جلابي عديك ما شايف الحديد. يا زول يا زول الله يدير لنا فوق عديد يا خالي. منو فاضي لي جلخ خبر شنو؟ بتاع. تمام؟ نمر شنو؟ زي كده قبل تبقى ده يا صاحبي. جبتها من وين؟ تكسي بس الليلة يا فردة. ها؟ يا زول اخوك بقى جلابي شنو جبتها هناك؟ طوالي سألوني جبت حاجة. يا ولد ما اخوك الله نفسني العزيز الله. كيلو يا ريح. كنت بيجينا ولا إيه؟ الباقي بيجاي. الباقي ده وعد انه شغل. اسمع ابو القاسم يا صاحبي، باقي الصعود باقي رشيد الباقي ده. هذول قدام الباقي ده للشيكس انا ما داري اي حاجة. يا صاحبي الله كده عزيز اخوك عزيز. قاعدين داقين الضلالة دي ما لاقي الشغل اللي لاقينا. انا يا زول انا وين؟ انا للشيكس يا والله؟ في تشيكسي؟ يا زول. والله؟ راح راح راح. تسمعني يا دفعة؟ هاي البنات دار تلاقيهم دي الناس منو؟ يا اخي انا الزيتونه وصاحبتها اللي قد تلف معاه طوالي دي كده. صاحبتها؟ تفاحة؟ هاي تفاحة عاملين كده زي جوز اللوز. واي تفاحة دي ما قرضة يا اخي. يا زول انا كمان تفاحة. اخ من تفاحة واخ من زيتونة. هو تفاحة دي بتاعتي انا، اخوي انت شوف زيتون ولا شوف لك اي حاجة. يا دفعة اقول لك كلام؟ نمشي نغير يا صاحبي. كيف مرات؟ هو نمشي بيته؟ وين نمشي بيته؟ غير لبس 5 بتاعك ده يا صاحبي. راح راح. هاي قدام يا زلمة. قدام دور راح نمشي يا صاحبي. ما ليلة عزة من الموت يا ولد، عزة من الموت. بمزاج. بمزاج. جرب. يا ده والزول يمشي chicks يعني. الليلة اوريك الكتاب اللي احسن جلخه. زيتونه زيتونه زيتونه، بس الخط يا زيتونه، سريع عليك الله. الو، الاخبار يا زيتونه؟ ان شاء الله كويسة. الحمد لله. الامور شنو؟ والله كله جامد. اسمعيني، عندي لك حنك ظريف الليلة يا اخي. الليلة الفار اللي اسمه حسن جلخه ده، ال man ده طبعا لقى له دوسة سمينه كده، عرفتي؟ مرقوع الليلة، ولاقي الحديدة بتاعت واحد جلابي كده، حيجي حشش لكم بيه، عرفتي؟ زي شنو الواد غاند كده وعامل فيها جلابي. جاز فيه. اسمع كلامي، طقوا منه الحسابات والحساب بالنص يا صاحبي. انتهى جامد. انا هسه هو اسمع كلامي، هسه بعد شوية كده شنو حيدق لكم، حيقول لكم انا جايكم برنامج زي ده، انا حي ذاته مغير معاه، عرفتي؟ اي اي اي، ناس زعتنا في ساعة جامد. يلا يلا، ليه بعدين؟ يلا. يا حريقة ده يتاخر زاد، حريقة ده والله موضوع ما عنده. انا ذاتي بغنج به، يقعد يقول تفاحة وتفاحه تفاحة تفاحتي انا، تفاحتي انا ورا فارف قلبي، تفاحة دي مرتي انا يا زول بيتزوج انا. حريقة في حريقة بتاعت تفاحة وزيتونه جيتكم أنا. اوه، صاحبك ده عنده كاش بقلل النقاش. بس جيتنا حباب سيد الناس، حباب سيد الكاش اللي بقلل النقاش. اقعد جنبي هنا فرده. الجلبة جيتنا في محلنا يا baby يا قلبنا. بعدين شنو القميص الراغي ده كده؟ يا بنت في القميص عادي، ما شايفة العيون. واقف إيش النظارة. الليلة المنتزهه بس. منتزهة، انت من زمن المنتزهة، نوديك حتات. جيبك تقل الجيب. راح نمشي السوق، خلينا من منتزه وتاني. ده غير بنكر. بس. واي. ده غير بنكر. بس. هي حق الكريم مرق. الكريم، الهدوم. ما عنده موضوع اسمه نهو ولا هنا ذاك يا حريقة ولا حريقة؟ لا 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 لا، ما اقول حريقة، حريقة ده جلد كان جلال. درجة معاي. الحمد لا لا لله لا، ما ما جا. تجيبه معاك. بعدين بعدين والله انت والله هنا شبر بتتحرك معي، قال تفاحة كمان. انت ما تديني التليفون ده، انا تليفون ما عندي والله، تليفوني خربان. 2 مليار بنكر. 2 مليار شنو ده التليفون ده انا؟ ترى ما بحاول لك بنكك ايفون، تشيل ايفون ده ما حق الشغل وحق هنا، ما ينفع معك التليفون. لا لا، انا دايرة ده بس عجبني. يا اخي شيلي ده. يا سلام. انا العربية ذاتي عندي فيها راي. اديني مفتاح، اديني مفتاح العربية ذاتي عندي العربية. فيها راي، العربية دي لكن ما حقت. وما قلت لنا اها حجينا ثاني 200. العربية في يدكم تعال. لكن ما تفتح خشمك تقول لي حريقة، حريقة ده خلقته ما دايرين نشوفها. حريقة شنو؟ هاي حريقة، حريقة التحرقه. خليه والله ليه. ذاته والله بطني قد تطم منه. حريقة شنو يا؟ حريقة؟ طبعا زولا. حريقة الله شوف لك سوي لك زول من طين كان زولك حريقة. ما موضوعك. عمك كيمو كمان الجلابي، الاخبار الصحة تمام. اسمعني يا اخي، الفار اللي اسمه حسن جلخه ده، هاي الواد اللي اديته عربيتك قبل ده، ال man ده يا man خارج بعربيتك، عرفتها؟ والله يا دول شكله كده لقى لي حسابات قاعدة في العربية فوق فوق فوق، اداها البنات يا صاحبي. امشي الحق ودار امشي اغنج بالعربية وبالبنات. تعرف هاي جامد. قال ما اعرف بنات ناس زيتون ولا زي منو. شال حق قروشك يا صاحبي، قال ما تضيع منك. والحسن جلخه ده يا صاحبي زول حقاري. يلا. طبعا انا اول امس جيت من قطر، والعربية دي اشتريتها ب 17 مليار. عليك والله. طرف الجيب بس. الله يزيد. طرف الجيب ال 17 مليار دي. هسه تاني ما في قروش؟ قروش هنا قروش راكده عندي تاني اثنين طيب جهاز انت فوق ما البنك. تدفع، منتظر شنو؟ ما بنكك تاني. طبعا انتم عارفين الكاش بقى كيف. قلت لها العربية جبتها من وين؟ يلا.